السلام عليكم. صراحة ال tournoi ديال البحر الابيض المتوسط اللي كتجمع مجموعة من الفرق، يعني المدارس من اوروبا، انجلترا، اسبانيا، فرنسا، المغرب. فالحمد لله حنايا يعني من لا شيء صنعنا شيء. ففي ظرف اللي هو شهرين préparينا واحد l'équipe اللي هي غادي تشارك وتمثل المغرب الى جانب فرق ديال ايت ملول وفيكتور هيغو. الحمد لله، كيف كشفتوا جميع المباريات دازت يعني في احسن الظروف. اولا تنشكر مؤسسة فيكتور هيغو مراكش اللي نظمت هذا ال tournoi واحتضنتها طيلة هذا الاسبوع، مؤسسة الهلال ترقاء الدولية اللي شرفتنا وشرفت جميع الناس ديال المغرب. ويعني حتى الترتيب ديالنا 50 مع فرق يعني اللي هي كبيرة على مستوى الركبي العالمي. فحنايا كيف تشوفوا ان الفريق ديالنا فاتي يلا تقريبا شهرين باش préparينا وجينا باش ندافعوا على الحظوظ ديالنا ونمثلوا المؤسسة ونمثلوا مراكش ونمثلوا كذلك المغرب احسن تمثيل، وهذا الشيء اللي كان. فالحمد لله، تنبغي نشكر الاباء، تنبغي نشكر المؤسسة والسيد المدير والسيدة المديرة ديال مؤسسة الهلال ترقاء الدولية على كل الدعم اللي قدموه لنا طيلة هذا الاسبوع رغم ان العطله. تنشكر الاباء اللي كذلك ساهموا معنا يعني تيتنقلوا معنا وتيعاونوا الاطفال ديالهم والتلاميذ، فكل باسمه تنبغي نشكرهم. تنشكر الاستاذ عادل كذلك اللي قدم واحد المجهود كبير، الاستاذ تومي، اخوان كاملين اللي يعني ساهموا باش اننا ننجحوا في هذا ال tournoi، والحمد لله اننا نجحنا فعلا. وكل يعني كل من حضر صفق لهذا الفريق اللي هو اول مرة كيدخل في التجربة وكانت ناجحه. شكرا.